تاتا كيف طالعة اليوم؟ جهاد أنا متوترة، بترجاك تمنى لي التوفيق وإنه تمرق السهرة على خير. شوفي وقفي وقفي. جهاد ما فيني ألبسه، طليب خانم اليوم جابته. أنا أصلاً كنت رح أجيب لك شيء، كنت رح أطلع، ما قدرت، أنا ما قدرت جوري. جهاد أنا ما فيني ألبس هالطوق. لا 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 تشيلي لو سمحتي، لبق لك كثير جوري، والله لبق لك. جهاد لو سمحت أنا ما فيني ألبسه، طالب خانم أكيد ما عندها خبر. جهاد بيك؟ بتردي على الشباب اللي بيصفروا؟ لا، مو على أساس رح تستناني بأول الشارع؟ طب شو فيها يعني؟ شو هالحلو جوري؟ أنت طالع حلو، لا تخجلني بلا غلاظة. لا عن جد شكرا. ها ليكن هونيك. كيفك؟ جوري أهلا وسهلا. شو هالفستان الحلو يا جوري؟ فستانك أحلى. شكرا. بكثير. مرحبا. أهلين جوري. أهلين، بعرفكم مجد. تشرف. أهلين. شو وين باقي الشلة؟ ها؟ جوري قديشك حليانة. ما اجينا لنقعد، يلا خلونا نرقص. تمام حبيبتي، روحي نحن هلا بنجي. يلا يلا يلا. بلا ما بدي ارقص. كيف ما رح ترقص؟ لو سمحت هي أول مرة رح نرقص سوا. بلا ما خجلك، أنا ما بعرف أرقص أبدا. جوري يلا يلا هلا بنلحقكم. إذا بدك روحي ارقصي. أنا بدي أرقص معك أنت. جوري صديقي لا تواخذني، بدي استعيرها شوي. لا مو قدرانة أرقص، صدقني مو جاي عبالي. ماجد، كل اللي عملته اني رحت معهم ورقصت شوي. فردا بقى، انا قلت لك من الاول خلينا نروح مع بعض ونرقص سوا، لا تضل قالب خلقتك. ايه جوري، مخطط الصيفية جاهز. والله انا والشلة عملنا برنامج بياخد العقل ورح يعجبك كتير. ليكي اذا انتي ومجد بتجوا معنا اكيد رح تنبسطوا. مجد رح يشتغل هالصيفية وانا كمان لازم دور على الشغل بلا ما ضلني حمل على ابي. على اساس هذا السبب اللي مانعنا، يعني لولا الشغل ابوكي كان وافق وخلانا نطلع. هالطلعات هاي بلا زواج مو مستحبة عنا. هالشاب كتير بحب المزح. على فكرة نحن رح نتزوج عن قريب، حتى عم نفكر انه نعمله هون، ما هيك حياتي؟ إيه لك. طيب من بين كل هالمحلات ما لقيتوا غير هاد؟ ما بقصد، المكان حلو كتير. بجنن. ايه وانتوا ايمتى ناويين؟ شو ما بدكم تعملوا خطبة؟ مو مبين. طبعا في خطبة، محابس وطبل وزمر ودبكة. جايين اكيد طبعا بصالة الاعراس تبع الحارة. مجد، مجد ما هيك؟ مجد، أنا ماني شايفك من قبل. شو بتشتغل يا حلو؟ شو عم تعمل هالأيام؟ بركي بنعمل شغل سوا. معقول جايين لهون لحتى نحكي بالشغل؟ برأيي شب شكله إعلامي. من وين متخرج أنت؟ الحياة مدرستي. درست بالثانوية الصناعية وبعدين تقلعت. حبيبك بحب يمزح. ومين قال لك إني عم أمزح؟ ها؟ ما في داعي لهذا الضحك. مجد، ممكن تجي معي شوي؟ جوري استني دقيقة، خليني عم أمزح مع الشاب الحلو. اي مو اخذ الثانوية حتى. لساتك بيبي. انت ليش تعمل حالك؟ بعد عني. يلا قوم كفي. واحد حيوان. مجد لو سمحت. صار لك شيء؟ لا ما في شيء. مجد خلينا نمشي من هون. خلص فكر حالك شو صار لعقلك. خلص شو هو اللي خلص؟ شو؟ ليش جبتيني معك لهون؟ لحتى تعمليني مسخرة لرفقاتي؟